صباح الخير عليكم ومرحبا بكم معنا من صفحتكم ومن قناتكم ومن محلكم، محل اثاث ثقة. خوتنا اثاث ثقة دائما تعودكم بجديد، دائما مع الصالونات الفخمه. هذا الصالون الذي يعتبر من عائلة الصالون الملكي خوتنا، le salon diamant، راهو toujours disponible هنا بمحل اثاث ثقة. الخدمة تاعو بزاف شابه، يحتوي على six places. شوفوا الخدمة تاعو خوتنا وشوفوا ال design تاعو شحال شباب، خدمة ما شاء الله. toujours القماش anti-tache، نقول لكم قماش anti-tache معناتها اي tache غير ب lingette وتتنحى، يعني خدمة الله يبارك خوتنا. هذا tissu تاعو original، معناتها خدمة بزاف بزاف شابه خوتنا. وشوفوا la finition، شوفوا la finition هنا، خدمة ما شاء الله. يعني الخياطة ما راحش تلقاوها خوتنا، يعني الخياطة تاعو ما راحش تلقاوها، ما راحش تلقاو هذاك le défaut تاع الخياطة، يعني خدمة originale، خدمة ما شاء الله. même la couleur تاع le salon هايلة بزاف خوتنا. شوفوا ال banquette تاع une place، خدمة ما شاء الله. و toujours مع ال matelas D 30، toujours مع ال matelas D 30 خوتنا، يعني الكثافة 30، خدمة ما شاء الله. شوفوا la finition هنا، شوفوا la finition هنا. وعندكم les pieds من تحت راهم بال fer forgé، راهم بالحديد من تحت خوتنا. la finition راهي avant arrière خوتنا. وشوفوا الخياطة تاعو هنا، يعني كلش مخدوم بالتدقيق، كلش مخدوم يعني بسلاسة، خدمة ما شاء الله خوتنا. شوفوا la finition تاع الخياطة، يعني خوتنا لو كان ما تدقوش في الخياطة ما تتاكدوش باللي هذه خياطة، يعني راهي على حساب la couleur تاع le salon تاعكم. شوفوا ال banquette تاع 3 places بهاد les accoudoirs اللي راهم en bois hêtre خوتنا، راهم كامل en bois hêtre خوتنا. شوفوا la finition، toujours كيما قلت لكم les pieds بال fer forgé راهم يتغيروا، يعني بين les pieds تاع ال une place هادوما و les pieds تاع deux places وتاع trois places، يعني متغيرين وبزاف شابين ومتحوفين خوتنا. وشوفوا ال banquette كما قلت لكم كامل en bois hêtre خوتنا، كامل en bois hêtre. هذا هنا راهو double face خوتنا، راهو double face. انا تحبوا بهاد اللي يعني بهذه الواجهة، تحبوا بهذه الواجهة خوتنا، يعني الصالون تاعكم راهو deux places خوتنا، خدمة ما شاء الله. هذا هو le salon diamant خوتنا. وشوفوا la finition تاعو sur côté، شوفوا الخدمة sur côté خوتنا، خدمة ما شاء الله، خدمة الله يبارك. هنا toujours راهي en bois hêtre خوتنا، شوفوا الخدمة الله يبارك، la finition. الثقة تعودكم دائما بالخدمة المتقونه، بالخدمة اللي بزاف شابه خوتنا، وبالسلعه اللي هايلة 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 ما شاء الله. le salon diamant خوتنا راهو disponible هنا بمحل اثاث ثقة، السعر تاعو 17 مليون 800، 17 مليون و800 زائد النقل مجانا عبر كامل ربع الوطن. النقل خوتنا راهو يشمل 58 ولاية، يعني الشاحنة تاعنا راهي توصل الى كامل ربع الوطن الحمد لله خوتنا. يعني وين ما تكون في النقطة الأخيرة في الجزائر خوتنا نلحقوا لكم. اللي حاب يحجز، اللي حاب يستفسر يتصل بنا عبر الأرقام اللي راهي ظاهرة في الشاشة. ما بقى اللي نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.